احنا بنختم يومنا النهارده بالظبط كده، احنا بنختم يومنا النهارده من الفجر ومن 6 صباحا، واحنا بننظم يعني برنامج البانوراما الكبيرة جدا اللي عملناها في استاد القاهرة الدولي للترحيب بالسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي ومبايعه السيد الرئيس على الملأ وعلى الهواء امام كل دول العالم من 6 الصبح، ومعانا محمد ومعانا الاتوبيسات، حاجة ما حدش قصر معانا، كل الدنيا كانت وردية. وبعد الاحتفال جات لنا دعوه سودانيه فما قدرناش نتاخر عن اخواتنا في السودان، وجينا هنا افتتاح البازار السوداني، كانت حاجة اكتر من رائعة. سفرائنا، سفراء الشعوب السودانية موجودة في مصر، صوره مشرفة، مراة مشرفة مها عز الدين، وصوره مشرفة القبطان بتاعنا عبد اللطيف القبطان، حاجة جميلة جدا. فجمعنا ما بين النصر المصري بقيادة القائد العظيم عبد الفتاح السيسي واستمراريه العلاقات الدبلوماسية الشعبية المصرية السودانية، وكل سنة وانتم طيبين. يوم جميل جدا جدا جدا. ومحمد عاوز يقعد معانا للفجر، بس انا عاوز اروح بقى انام. وتحيا مصر، تحيا، كل سنة وانتم طيبين، تحياتي والف مبروك يا ريس، كل سنة وأنت طيب. عيد ميلاده كان من يومين، كل سنة وأنت طيب يا ريس، عيد ميلاد سعيد. زغروطه سوداني. مرحبا بيك عن طريقه السودانية. الله يديكم العافية، بارك الله فيك، ان شاء الله موفقين ان شاء الله. ان شاء الله كل سنة وأنتم طيبين وبعود الايام. تحيا مصر، تحيا السودان، تحيا الامة العربية، تحيا افريقيا، تحيا كل الدنيا، تحيا كل الشعوب المحبة للسلام. شكرا جزيلا. شكرا يا سعادة اللواء. كان معكم الشريف اللواء احمد عصام الدين ماضي ابو العزايم، رئيس مؤسسات ابو العزايم للتنمية وحقوق الانسان والصداقة من الشعوب، ورئيس الاتحاد النووي لحقوق الانسان بجمهورية مصر العربية، ورئيس اللجنة العليا للمصالحات وفض المنازعات، ورئيس اللجنة العليا للصداقه المصرية السودانية، ورئيس الاتحاد الدولي للسادة الاشراف والعائلات والقبائل العربية. كل عام وانتم بخير، مصر بخير، السودان بخير، كل الدنيا بخير، كل سنة وانتم طيبين. شكرا يا سعادة اللواء. كان معانا اللواء احمد عصام الدين ماضي ابو العزايم. شكرا يا فندم، ونورتوا الدنيا كلها. شكرا لكم، شكرا. نورتوا مصر. شكرا، السلام عليكم.